السلام عليكم الشيرات، كراكم دايرين لاباس؟ شوفوا شوفوا هذه التحلية كيفاه دايرة. هذه حنبوك ما تستاهلش باش تديروا لي عليها j'aime و abonner. شوفوا كيفاه دايرة شيك، تحطيها لضياف تاعك في السهرة الرمضانية ان شاء الله، ديري بيها حاله و même temps كريميه وبنتها تستاهل التجربة، غير جربيها ما غاديش تندمي. مقادير اقتصادية، ما تكلفكش بزاف صوالح. تبعي معايا طريقه التحضير برك. تستحقي ال boudoir، تستحقي crème dessert وال banane، حبه ولا زوج، ما تكلفكش بزاف صوالح بزاف. في كسرونه نديرو فيها زوج كيسان تاع حليب، معاهم زوج مغارف ونص تاع مايزينا. يليق نخلطوها بارد في بارد قبل ما نديروها فوق النار طيب. نزيدو عليها السكر واحد 3 مغارف حسب اللي تبغي الحلو تزيد، اللي ما تبغيش تنقص. قرصة ملح باش تجي الكريمة بنينه برك. خلطوها كي من هاك بارد في بارد ونحطوها فوق الغاز باش تعقد شوية. ما تنساوش sachet la vanille. هاي وينه حطيتها فوق النار تعقد شوية. خلطي باش ما تلصقلكش من تحت بال fouet. وهاي وينه الكريمة راهي عقدت. مع التالي نزيد عليها مغرف تاع دهان تكون كبيرة. كي من هاك ونزيد عليها قوطي تاع تاني تاع crème dessert باش تعطينا ال goût تاع الكراميل في الكريمة ويجي بنين. الكريمة هذه تجي بنينه بال crème dessert هذاك والكراميل اللي فيه، تعطي واحد ال goût بنين. نجيبو bol نحطو فيه الكريمة اللي كانت طابت كي من هاك، ونديروها تبرد في الفريجيدان حتى اللي تبرد لنا مليح. نستحقوا هادو les moules، انا باغي ندير في هذا ال moule اللي ما يديرونجينيش، واللي ما عندهاش دير في ال moule تاع الزجاج ماشي مشكلة. حنا نحوسو على البنه تاع الاخر، و même تزوقيها كما تعرفي. في غرفيه نديرو فيها شوية حليب. انا ما غاديش ندير القهوة، قهوة سريعة الذوبان، غادي ندير غير شوية la vanille باش ال boudoir تاعي يجي بنين بزاف. كما راكي تشوفي رانا عندنا ال boudoir، واحد ال sachet تاع boudoir هكا ماشي كبير بزاف كي من هكا. ودرت الكاغط على هذاك ال plat باش ما يلصقناش ويسعفنا من نجو نقلعو منه السني ولا ال plat تاعنا. غطسي شوية هذاك les boudoirs غير شوية، انا ما وليتش نغطس بزاف باش يشرب parce que عندي ال boudoir جاي خفيف بزاف. بالخف وليت نغطس ونخرج باش ما يقعد واقف، غير برك يتشمخ شوية. وست فيهم كيما هذا الشكل. وانا كنت باش يوقف لي مليح ال boudoir كنت وحده خليتها bombée وواحدة قطعت منها شوية باش يجي القاعدة تاعها يوقف ويساعدني في التستاف تاعو. في مقلة نديرو واحد الكاس تاع السكر ونديروه فوق النار يذوب باش نخدمو الكراميل. كي من هاك حتى يذوب لنا كامل، بصح ما تطلقيش عليه الغاز باش ما يكحلكش ويولي مر. هفتي عليه الغاز وخليه يطيب حتى يذوب في غرضه. من يذوب مليح نحطو عليه مغرف كبيرة تاع دهان كي من هاك. هاد الكراميل تجي بنينه، صدقوني بنينه بالبزاف. بعد ما تذوب بيه هذاك الدهان مع ديك السكر ولا الكراميل، حطي واحد تاع crème dessert وخلطي مليح، حرزي يدك برك حامي حتى اللي يذوب لنا كامل المقادير في رحبه كي من هاك. ما تخافش منه هاد التكتلات برك راح يذوب من مع تخلاط تاع الكراميل. ما تنسايش باللي النار هنا تكون هافته بزاف، ناقصه بزاف. عندنا نص كاس تاع الماء نديرو شوية منه ونبداو نحركو باش يذوب لنا مليح هذاك الكراميل. مين تبدا تغلي كي من هاك كيما راكي تشوفي، حرزي غير يدك برك. هذاك شوية اللي بقات نروحو نزيدو نص مغرف تاع مايزينا كيما راكي تشوفي، خلطوها مليح في داك الكاس. ونكبوها على الكراميل تاعنا باش يجي عاقد ويجي متماسك شوية، ما يجيناش خفيف بزاف. وتبداي تخلطي مليح حتى تعقد شوية هذيك الكراميل كي من هاك، وتقدب بروحها شوية. نوخروها على النار ونخلوها تبرد. هاي وين الكريمة تاعنا باش بعد ما بردت، اي presque crème pâtissière كيما نقولوا، برك ناقصها البيض. الا كان عندك شوية crème chantilly ديري لها واحد نص كاس برك تاع crème chantilly غبرة، ما تكثريش بزاف، ولا واحد 3 مغارف كبار. خلطيهم مع هذيك الكريمة وجيبي ال batteur وتبداي تخلطي، ولا الخلاط اليدوي كي من هاك، خلطيها مليح. انا باش نعزز ال goût ولا كيما نقولوا البنه، زدت معاها وحده crème pâtissière ولا حتى لزوج كيما بغيتي، نقول لي المقادير اللي يكونوا عندك ولا حسب التكاليف تاعك. ضربي مليح ديك الكريمة مع ال crème chantilly والكراميل، crème caramel كيما راكي تشوفي. هاي وين الكريمة تاعنا راهي وجدت، صدقوني مع ال crème caramel عطاها واحد البنه، صدقوني بنينه. جبنا ديك الحبة تاع البانن، وإلا كان عندك ما كتر زيدي باش تجيك بنينه تاني. قطعناها عشوائيا كي من هاك، وضفتها على هذيك الكريمة اللي كنا وجدناها، وخلطيهم في رحبه. انا باش ما نكلفكش بزاف درت لك غير حبه تاع بانان، واللي كان عندها ما كتر تزيد تاني. كان باقي لي شوية boudoir، و en même temps خلي ال boudoir شوية ما ديريهش كاع، وإلا بغيتي زيدي sachet واحدة اخرى. قطعي عشوائيا كي من هاك كيما راكي تشوفي فيا كيفاش درت، وحطيه تاني، خلطي كلش مع بعضه مع داك البنان والكريمه، خلطيهم هاك. وهادو المقادير كامل، وغادي يعطولك quantité كبيرة تاع dessert اللي يلاخر لك كامل العائلة تاعك، يوكل كامل العائلة تاعك ولا الضيوف، زعما يقنع شوية، ماشي يجي زعما حاجة قليله ولا يكفي كما يقولوا، يكفي ويوفي. كان عندي شوية كركاع، ما كانش عندك ما كان لها تزيد تكلفي روحك بزاف. انا كان عندي شوية ومشي quantité كبيرة كما راكي تشوفي، واحد 10 حبات هكا، قصيتهم كما هكا بيديا عشوائيا، ورحت زدتهم ثاني لهذاك ال dessert. كان عندك البندق ثاني ديري، مهم البنان يتواسى مع الكركاع. خلط كل شيء في رحبه كما راكي تشوفي، البنان والكركاع وال crème caramel اعطاها واحد ال goût، والله الا صدقوني جربوها وما غاديش تندموا عليها. كيما راكم تشوفوا ما تشدكش بزاف في الوقت، و même temps اقتصادية، ما تكلفش بزاف صوالح. حنا ماشي نبغوا dessert، نبغوا ناكلو dessert وما غاديش نشرو صوالح en tous les cas، ماشي صوالح بزاف، وصوالح موجودين في كل بيت. البنان خطره على خطره الواحد يكون عنده، و même temps المقادير الاخرين باينين، مايزينا ديما تكون في الدار، والحليب تاني كذلك. املا رانا حطينا هذيك الكريمة اللي كنا وجدناها وخلطناها مع بعض في وسط داك ال boudoir اللي كنا ستفناه كيما هاك، وجدتهم كامل هكا، وخلي شوية l'espace على الاخر باش ما يفيدلكش داك الكراميل. كراميل بعد ما برد، انا كان عندي شوية كاوكاو يكون محمص، واحد نص فنجان كيما هاك، حمصته مليح في الاخر ما خلوش ينحرق، وخلطه مع الكراميل بعد ما برد. ما نديروش الكاوكاو على الكراميل حامي، ما تنساوش، خاطش غادي يطرينا الكاوكاو. ونحطو داك ال crème caramel ولا الكراميل اللي خدمناه فوق الكريمة، وتسقميها كيما هاك بيديك. Voilà انا بغيت نزيد شوية parce que نبغي الكراميل بزاف من الكثرة اللي عجبني وجاني بنين، وليت ساعة ساعة ندوق، قلت نزيد شوية ونحمرها شوية كيما راكم تشوفوا. وهاوينا dessert زدت زينتها بحبه تاع الاخر، وبغيتي تزيني الا بقى لك البنان زينيه بالبنان كيما بغيت، زينيتي تعرفي. وإلا بغيتي تخليه كيما راه خليه. هاي وين التحلية تاعنا يليق تكون في ال congélateur ولا في فريجيدان. انا خليتها نكذبش عليكم ليلة كاملة حتى الصباح، رحت نوريها لكم كيما راكم تشوفوا. قلعتها facilement، ما غاديش surtout مين درت لها الورق الطهي. هاي وينه قدامكم، وقلعتها قدامكم باش تعرفوا باللي ما غاديش تغبنا، surtout بهذاك ال plat تاع ال cerceau. هاي وينه قدامكم التحلية، شوفوا الشكل تاعها كيفاه يجي شباب، ما تحشمكش. تحطيها للضيوف تاوعك، الله الله، سهرة رمضانية العائلة تاعك تقعدي عليها مع كاس jus. وهاي وينه التحلية جاهزة بمقادير اقتصادية. ما تنساونيش غير برك بدعوة الخير ان شاء الله. نقطعها قدامكم، شوفوا كيفاه تجي دايرة طرية وتجي كريميه. ما تنساوش باللي البنان يعطيها واحد ال goût ال caramel، بنينه بالبزاف. سيوها ما غاديش تندموا عليها. هاي وينه قدامكم، شوفوا كيفاش دايرة طرية. هاي غادي ندوق انا قدامكم شوية، شوفوا كيفاش جاية كريميه وبنينه. ما تنساوش، ما تنساونيش غير ب j'aime و abonner وبارطاجوها مع صحاباتكم. والسلام في وصفه اخرى ان شاء الله.